السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، اليوم درسنا في عنا الشاحن تبع سكوتر. طبعا هذا 2 أمبير 42 فولت. طبعا بطاريات سكوتر هن 10 بطاريات على التسلسل تبع الليثيوم، يعني 36 فولت يعني، أو في منن 20 بطارية بس 10 على التسلسل والثاني 10 على التسلسل واثنينتن على التفرع آخر شي موصلون، يعني مشان زيادة الأمبير يعني. طبعا هذا الشاحن 42 فولت، هذا الشاحن. وطبعا الشاحن هيك نادر شوي، غير متوفر، يعني حتى الشواحن ال 24 و 36 كمان غير متوفرين. جباري واحد بده يصلح الشاحن يعني يضطر يعني. بالمختصر المفيد، طبعا هاد مدخل الكهرباء وفيوز، وهذا القنطرة او الدارة الجسرية، وبعدين مكثف، يعني انتبهوا كويس. وبعدين بيجي ترانزستور تقطيع بيقطع التيار المستمر. طبعا فوتوكوبلر، في هون فوتوكوبلر طبعا، عن طريق انه بيروح وبيجي حسب الدارة تكتمل. طبعا بيعطي اوامر بالتقطيع، وبيصير تقطيع تيار مستمر لهالشوبر، ملف الشوبر، وبعدين بيطلع فولت من هون، وبعدين بيصير طبعا عن طريق الديودات بيصير مستمر نظامي وبيطلع 42 فولت. طبعا حطينا ترانزستور 13 ان 60 كان، حطيت ترانزستور، وفي قطعة تانية مثلا الصغار الاس ام دي، في قطع كتير فيها مضروبة ومحروقة. بقى نختصر، قلنا بدنا نركب دار الترميم. طبعا الدار الترميم اخواني بتجرب على كل شي فيه ملف شوبر، بتجرب عليه. طبعا هاي دارة الترميم بتستخدم كان قديما للتلفزيونات طبعا، بس هذا اي ملف شوبر عندك تقدر بتجربه مباشر وبتعرف انه شغال ولا مو شغال. طبعا هو ما بيتجرب على التيار المتناوب ومباشرة نغذيه 220، ما بيتجرب. لذلك عن طريق دار الترميم افضل شيء، سواء ماكينة الحام او شاحن او يعني اي تابع فيه ترانس شوبر بتجرب. طبعا الدرس سهل كتير، سهل كتير فوق ما تتصور. عندنا مكثف طبعا يدخل 220 فولت هون، بيدخل على الدارة الجسرية، بيصير تقويم التيار، بيصير تيار مستمر 220 فولت. بيدخل بيطلع خطين سالب وموجب على المكثف، بيطلع 310 فولت طبعا على المكثف. هلا اذا عندنا 220 فولت واذا شلنا المكثف طبعا هنا بيطلع اقل من 200 كمان، يطلع 200 تقريبا. حطينا المكثف صار 310 فولت. طبعا هذا المكثف سالب وموجب له. وهون عندنا الترانزستور طبعا له 3 اجرين. الاجر النصانية مباشرة حفظ يعني شلون دارة الترميم تركيبة، سالب المكثف، والاجر النصانية طبعا شيل الترانزستور، واجر النصانية او المنتصف، يعني اجر المنتصف للترانزستور. طبعا هلا حاليا بس مجرد كتجربة ما بنركب الخط الازرق للفوتوكوبلر، طبعا هو بيتركب قبل. هلا شرحت على الخط الرابع اجر الاربعة يعني. هون السالب بنوصله على، طبعا الخط الاسود سالب، بنوصله على المكثف قسم السالب. هاد خلصنا منه. الاحمر بنوصله على
الإجر الوسطى للترانزستور. هالطريقة طبعا أنا حطيت الترانزستور وحطيت هاي ما اشتغل معي شي، بس هلا طبعا على تجربة يعني تنجرب. طبعا أنا عملت تجارب، بس هلا أنا عم أشرح لكم درس، يعني عم أعطيكم درس شلون بتركبوا دائرة الترميم، وشلون بتتأكدوا إنه ملف الشوبر وما بعد شغال. يعني معناته العطل هون ينحصر بهالمنطقة بين المكثف ملف الشوبر. في قطعة هون، هالقطعة في قطعة مضروبة. طبعا هون هيك مع الفوتوكوبلر هالطرف. طبعا القطعة كون موجودة هون هاي اس ام دي. طبعا تحصر العطل هون معناته شغال. اذا اشتغل معك هون شغال تيكون، والتغذية والقنطرة والمكثف كمان شغال. يبقى العطر تحصله هون هالقطع واحد منهم مضروبين او في فصل الحام. بنجيب الافومتر، بنجهز حالنا للخط الموجب. هاي خط الموجب مع الافومتر. طبعا خط السالب مقطوع لحاله، طبعا مو انا قاطعه، مقطوع لحاله وتركناه هيك يعني احسن. السالب الافو بنحطه هون. طبعا مو في خطين هون، موجب وسالب خرج. الموجب موصول مع خط الموجب او قطب الموجب تبعه، او مجس الافو قطب الموجب. والمجس السالب لافو وصلناه هون مع السالب. ايش تم عنا تغذية. طبعا اشتغلوا دائما عالسيرة. بنعطيه تغذية. هاي اعطيناه تغذية. طبعا هاد طلع من مكانه. طبعا هلا اعطانا، طبعا اشتغل الضوء الاحمر واعطانا 60 فولت، ونحن الترانس مو 60 فولت. نجي على المقاومة المتغيرة، وانت بتخفض المقاومة المتغيرة حسب الشاحن تبعك. طبعا هذا مبين اقل من 50 ما بينزل. طبعا مو خلاف يعني 50 ولا. المهم انه الغاية، يعني الغاية شلون يعني. طبعا هذا يمكن الترددات تبع هالملف الشوبر مو مثل ترددات دائرة الترميم. الغاية هلا هون اشتغل معنا نظامي، عم تشوفوا الليد وكذا نظامي، كل شي نظامي. نفصل هاي. الغاية شو استفدنا من هالدرس عشان تنتبهوا، سواء هاد شاحن ولا شاحن تاني، يعني 10 امبير ولا 20 ولا 30 ولا اي شاحن، او اي قطعة فيها اي جهاز فيه ملف شوبر بتجربوه. هاد معناته هلا شو عنا المكثف 310 فولت عم يجي عليه، معناته لهون جاهز. ملف الشوبر غزيناه، عملنا له دائرة تقطيع مباشر بين عن طريق 310 فولت المستمر، وقطعناه. خرج معنا الفولت، صار خرج فولت طبيعي. معناته كل القطع شغالة. لا تعذب حالك لا هون ولا هون. يعني هون كمان شوفوا، يعني هلا هيك من هون وبعد كله شغال، ومن هون وبعد كله شغال. ايش تم عنا هدول. هلا هالديود، هذا المكثف الورقي، وهذا الديود هون، وهي المقاومة، وهي الفوتوكوبلر، وهذا المكثف. وبنجي هون تحت كمان ايش في مقاومات ومكثفات احتمال فيها قصر او فيها فصل. بتشتغلوا بهالمنطقة وان شاء الله بتصلى معكم. وهذا الدرس بينطبق على الشواحن كلها يعني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.